Audio Jungle. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الفل عليكم، عاملين ايه؟ وحشتوني. ان شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض المندي. المندي انا النهاردة الصراحة ما كنتش هعمل مندي ولا حاجة، كنت ناوية اشوي فراخ بس. وبعدين قلت طيب ما احط شوية رز تحتيه كده يطلعوا حلوين قوي كده مبهرين وياخدوا الطعم بتاع الفراخ ويبقى مندي. فيلا بينا مع بعض نشوف طريقتنا على طريقة مطبخ إمام بحر ونشوف مقاديرنا. يلا بينا على بركة الله نبدأ. أنا محضرة بقى بهاراتي ومحضرة حاجتي، بس قبل ما أحضر البهارات عايزة أوريكم حاجة. معلش أنا مرضيتش أقلب المية قبل ما أوريها لكم عشان أوريكم الفراخ بعد النقع في المحلول اللي احنا بنعمله بتبقى عاملة ازاي. بصوا المية بقت عاملة ازاي. دي فرخة أنا فاتحاها من الظهر أهو، هوريها لكم دلوقتي. نقعيها في ميه وسكر، وقلت لكم لتر الميه عليه معلقه سكر، عليه معلقه ملح، عليه ربع كوبايه ليمون، وكمان حاطه ربع معلقه خل ولا ايه، وكمان حاطه ليمونه اهي عصراها وحطاها. دي متبلاها هحطها في الميه دي الصراحه بقالي 4 ساعات. بصوا بقت الميه شكلها عامل ازاي. فرخه كده بقى ما تاخدش معايا سوا وتبقى لحمها طعمه زي السكر. انا دلوقتي هروح اشطفها، اقلب الميه دي واشطفها كويس قوي، وبعد كده نبتدي بقى مع بعض نتبلها. هي الفرخه بتاعتي زي ما انتم شايفين، بصوا زي الفل ازاي. بصوا بقى انا فاتحاها من الظهر اهي. الفرخه بتبقى كده، باجي من الظهر كده بالمقص بروح قصاها. انا اسفه ان انا عملتها، المفروض كنت اعملها معاكم، بس انا اصلا ما كنتش هصورها. فاهي بصوا مفتوحه ازاي. هنحضر بقى تتبيلتنا ونشوف. انا بحب اتك عليها كده، بصوا اكسر افتح السلك بتاعها كده عشان كل التتبيله تدخل بقى. بس وهبتدي دلوقتي هعمل كده، هنغزها كده والورك وكله، عشان انا عايزه التتبيله تدخل في كل. هي بصوا يعني عايزه اقول لكم الميه بالسكر بالخل بالليمون بتخليها اصلا جوسي وبتخليها تحفه. انا خرمتها كده اهو، وهبتدي بقى احضر التتبيله بتاعتي. التتبيله بتاعتي عباره عن الاتي: عندي ميه بصل، ميه طماطم، طماطميه مبشوره، عندي معلقتين خل، عندي عصره ليمون، عندي معلقه هريسه باختياري، بس صدقوني بتدي طعم حلو قوي للفراخ. طيب تعالوا نشوفوا بهاراتنا. بسم الله. عندي زي ما انتم شايفين، عندي بابريكا، عندي كركم، عندي كزبره ناشفه، مكون اول مره احطه ده قرنفل مطحون، وعندي زعتر وفلفل اسود، ودي قرفه، وهحط الملح طبعا اهو. كل بهاراتي. وعندي ملح. اوبس اوبس. وعندي زبادي، عندي معلقه زبادي بس اهي كده، بس كده. وهبتدي ادوب مكوناتي كلها مع بعض. خلاص دوبت مكوناتي كلها اهي، وهبتدي انا اجيب الفرخه بتاعتي الحلوه التحفه دي اهي، وهنزل بيها في التتبيله بتاعتي. بسم الله. بايدك بقى. انا ما بلبسش كلابز، ده في بيتي، ودي انا حاجات هاكلها انا وجوزي وابني. وانا زي ما قلت لكم ضوافري على طول قصيره. احط بقى بين الجلد واللحم كده، ادلع الفرخه يعني بمعنى اصح كده اهو. ادلع الفرخه، هسيبها على الاقل ساعه، لازم اسيبها في التتبيله دي ساعه على الاقل. خلاص هسيبها بقى ساعه تكون اتبلت
طبعا لازم نغسل ايدينا بصابون كويس. انا هغسلها دلوقتي بالصابون، هسيبها ساعه في التتبيله دي. وبعد كده نرجع مع بعض نشوف هنشويها ازاي. هنا بقى نعمل الرز بتاعنا ونقفل الفرخه بتاعتنا وندخلها الفرن. عندي رز بسمتي اهو، نقعاه ده يعني نص ساعه في ميه من الحنفيه. بصوا بقى، انا حاطه ميه بتغلي على النار اهي، مش مرقه، ميه مش مرقه زي ما قلت لكم اهي، حطاها بتغلي على النار. هحط فيها ورقه لوري اهي، وعندي حته قرفه، وعندي كام فص كده، كام مسمار، قرنفل مسمار اهو، ماشي، وحبهان اهو، 2 حبهان دولت للرز. مش عامله مرقه لان هي هتاخد طعم الفراخ، فانا مش لازم احط لها مرقه. وعندي حبه فصين مستكه اهو. كل دولت هسيبهم يغلوا دلوقتي في الميه. هحط بس هنا حبه كركم اهو، او في ناس بتسميه العقده الصفراء، انا بقول عليه كركم. بس كده خلاص. وهسيب ميتي الاول تغلي. مش هحط ايدام لان هو هينزل عليه ايدام الفراخ، الدهن بتاع الفراخ، فانا مش محتاجه. حبه ملح مش ياما برضك اهو، عشان انا هينزل برضك عليه من الفراخ، يعني الحدق المعقول ده. خلاص، ما تعملهوش بايدك كده زي الرز المصري، عشان لو عملتيه كده هتلاقيه كله اتكسر. خلاص، تقليبه بسيطه جدا كده. مولعه فرني مسخناه اهو. طيب الفرخه بتاعتك هتعمليها ازاي يا ايمان؟ هقول لكم الفرخه بتاعتي هعملها ازاي. طب انت لو ما عندكيش الشبكه اللي انا هحط عليها الفرخه، هتبتدي تلفي ورق فويل هنا، وتحطي تلفي ورق فويل، ورق زبده الاول، بعد كده ورق فويل، وتخرميه وتحطي عليه الفرخه وتغطيه بورق فويل. لكن انا عندي الشبكه دي اهي، الشبكه دي هبتدي اعمل فيها المنج بتاعي. طيب عندي الفرخه بتاعتي، بسم الله الرحمن الرحيم اهي. الفرخه بتاعتي ما شاء الله عليها اهي. بصوا بقى، انا عايزه اوريكم حركه انا بعملها في الورك. باجي على الورك وباجي هنا، بصوا، بفتح الجلده كده بايدي اهي، وبدخل الورك كده، بكتف الورك اهي. باجي هنا برضك اهو في الجلده اللي تحت دي بسكينه بايدك، بس انا بعملها بايدي والله اهي. اهي فتحتها كده، وبدخل الورك اكتفه كده في قلب الفرخه اهو كده. فرختي كده بريحها كويس قوي، وابتدي اقفل اهي. وهدخلها بقى تتشوى. الميه غليت، هبتدي بقى اجيب الميه بتاعتي اهي، بسم الله الرحمن الرحيم. طيب معيار الميه انا حاطه كوبايتين. انا عامله كوبايتين رز بسمتي. في العادي ان الكوبايتين بياخدوا 4 كوبايات ميه، بس انا ده عشان هدخله الفرن بزود كوبايه بس اهي. هبتدي اهي، وهحط الفراخ فوقيه كده، وهغطيهم بورق فويل. انا هجيب بكره الفويل بس شويه انا عشان الرز، لكن لو حشو فراخ لوحدها مش مشكله، هدخلها على طول. بس انا عشان الرز بس يتشرب شويه كده، وهدخلها الفرن لمده نص ساعه. وبعد كده اشيل الفويل من عليها واسيبها بقى الفرخه بتاعتي تتشوى. بعد نص ساعه هبتدي اولع الشوايه علشان الفرخه بتاعتي تتحمر فوق وتحت، وكل شويه اقلب الفرخه يمين وشمال كده علشان تستوى من كل الجوانب. دلوقتي هدخلها الفرن على درجه حراره عاليه
عشان الفراخ بتاعتي تستوى وتشد على طول، تتشمع على طول. يلا بقى نغرف الرز بتاعنا التحفة، المندي بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هتجربوه. بصوا القرفة اهي والورق اللوري اهو، شلتهم بقى خلاص. الفراخ بقى ريحتها ما اقولكمش طالعه عامله ازاي، حكايه. والفرخه بتاعتنا اهي، بسم الله، تحفه. بصوا عامله ازاي، بصوا شكلها ومنظرها تحفه. بس انا كنت عايزه قبل كده ما اهدوا بس كده، قبل ما احط الفرخه احط شويه مكسرات. بصوا بقى، انا بحب الصراحه الرز البسمتي بحبه بالمكسرات. انا هحط كده شويه فندق اهو، انت واختياراتك بقى براحتك. حبه لوز، حبه صنوبر، وحبه زبيب. كل ده انا محمراه. حتى الزبيب بديله تشويحه كده بيطلع حلو قوي. حبه زيت كده بيتكرمل كده بقى وبيطلع حلو قوي قوي قوي. وفرختنا الحلوه اهي. يا رب حلقتنا للنهارده تكون عجبتكم. وخلصنا حلقتنا، عملنا مع بعض النهارده الفراخ المندي. يا رب تعجبكم. هي بطريقتي انا، بجد والله ما اتفرجتش على اي فيديو للفراخ المندي قبل كده. يعني انا اسمع ان هي بتتعمل اللحمه او الفراخ وتحتيها الرز، فانا عملتها بطريقتي وفكري انا. واعرف ان هي بتدفن، انا اعرف ان المندي اللي بيتعمل في الصحراء بيتدفن في الرمله، بيتحفر له بير كده وبيتدفن. فاحنا النهارده عملناها بطريقه مطبخ ايمان. يا رب تعملوها وتعجبكم، ريحتها حلوه قوي قوي قوي. ان شاء الله تعملوها احلى كمان ما انا عملتها. ما تنسوش الدعوه الحلوه، ما تنسوش اللي يعجبه الفيديو يعمل لنا لايك، واللي تعجبه القناه بتاعتنا يدخل يشترك ويفعل الجرس عشان اي وصفه جديده تجيلكم ان شاء الله. واترككم في رعايه الله، والى اللقاء في حلقه جديده ووصفه جديده من مطبخ ايمان بحر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.